واحد الولد عايش في واحد القرية، عايش في قرية، والديه فلاحة، الاب ديالو فلاح، هو عايش ولكن تيقرا، واخا هو ولد البادية تيقرا، قرا ابتدائي، قرا من بعد الثانوي، جا للمدينة بقى تيقرا في المدينة، تيقرا عادي. هادشي في الدار البيضاء، دخل للدار البيضاء تيقرا، ساكن عند شي عائلة ديالو، خدا licence ديالو، بدا تيقلب على خدمة، لان ما قدش يكمل قرايته حتى الاخر، لان الدافع الفقر هو اللي يدفعو باش يقلب على شي خديمه، كما وقع لينا كاملين، ما كملناش قرايتنا لان وصلنا لواحد الحد، وصلنا لواحد واخا مستوى بسيط، مستوى دراسي بسيط، ولكن كنا مضطرين باش نخرجوا نخدموا على والدينا ونعاونوهم. حتى هو الدري هذا كان فقير وما كملش قرايته، خرج خدم على والديه، وبزاف بزاف ديال الله يحسن العوان ديال الناس تيوقع لهم هاد الواقع، عادة تيكونوا مجتهدين واذكياء وكذا وكذا وتيقرا مزيان، ولكن الفقر تيجي قدامه تيحصل الطريق ديال التعليم، تيوقف له، تيقول لي بركة دوز تقلب على خدمة راسك. بقى تيقلب على خدمة في الدار البيضاء، وتلقى واحد السيد من عائلته تما في الدار البيضاء، تلقاه وقال له ودي شوف لي شي خديمه، راني غتندور هنا وشي حاجة ثابتة ما كاينه شاي، وتندير شي بيعه وشريه غير في الارض، تنبيع قشرات وكذا ما مشيها شاي، وانا ساكن غير مع واحد الولد وهذا، وساكن معايا لوجه الله مسكني. قال لي ودي اجي عندي سكن معايا، وانا غنشوف في الشركة فاش خدام انايا. فعلا جا سكن معاه، وحتى الاخر ما عنده لا وليدات لا والو، زوفري سكن معاه، والاخر دبر في الشركة فاش خدام، ومشى دخلوا في واحد الشركة ولا خدام ديك الشركة اليوم غدا اليوم غدا. من حسن الحظ هاد الدري كان عنده ال permis ديالو، كان عنده permis. هذاك مول الشركة، هذاك المدير، واحد السيد واحد المرة راجل كبر وداك الشيء، عطاه واحد بيكو كان تيسوق هذاك الراجل الكبير، عطاه ليه هو، قال لي هاك سوقها، بقى تيسوق ديك البيكو، تيسوق خدام، تيدوز السيمانة تيمشي عند عائلته مرة في السيمانة، مرة في 15 يوم، اذا كانت خدمة مزيره تيمشي عندهم مرة في الشهر، تيعاون عائلته. هو كان عنده تصرفات مزيانه ودري مزيان، واللي كان فيه ظهر باين هو انه كان زوين، كان دري وسيم زوين في وجهه. هذاك الزين ديالو مع الاخلاق ديالو والثقة اللي فيه، كان انسان امين. جعل داك المعلم، داك المدير الشركة، واحد النهار قال لي شوف غتولي الشيفور ديالي، لان عنده واحد الراجل كبير ما بقاش يقاد، قال لي غتولي الشيفور ديالي، والعمل ديالك غيكون عندك جوج الاعمال، غادي تجيبني في الصباح الخدمة وغترجع للدار، شوف ما شنو بغاو، الدار ديالو عائلته، شوف ما شنو بغاو خضرة، بغاو كذا هذا. ومن المهام اللي عطاه قال لي عندي واحد بنتي لما تحطني انا تبقى ديال الجامعة، او بعض المرات الا كانت تجربه ديها هي الجامعة، انا نجي في طوموبيل اخرى. والدري بقى تيقوم بهذا العمل، تيخدم في الشركة، تيسوق بالمعلم كما تنقولوا، تيمشي للدار ديالو شنو خصهم، البنت اللي بغات تمشي للجامعة تيديها، ومتى تبغي تجي تيدير معاه الوقت فوقاش يجيبها، والامور غادا هكا غادا مزيانه. هذاك الولد هذاك دار علاقة مع ديك البنت، بنت المعلم. اول علاقة في الاول كانت علاقة عادية، تيديها للجامعة ويجيبها، تيديها للجامعة ويجيبها، يعاود لها شي هضره، تعاود لها شي هضره، هذا من الهضرة اللي هضرت معاه واحد المرة عاودت لي، قالت لي ودي انا عندي واحد الدار ديال خالتي هنايا، وخالتي راه في فرنسا عندها فيلا، خالتي راه في فرنسا عندها فيلا، وديك الفيلا مفرشه، ولكن حنا اللي عندنا الساروت، عندي انا وعند با، ولكن الاغلبية تنمشي ليها انا. هذيك البنت كان عندها واحد خوها تيقرا، ولكن تيقرا ما تيمشيش ديك الفيلا، تيقرا تيوجد يمشي لبرا. وفي الوقت اللي كان داك الدري خدام عندهم، مشى داك الدري كمل قرايته برا، بقات هي مع والديها، وقالت لي ديك الفيلا راه تمشي لها، دابا نوريها لك، راه تمشي وتندير لها صحاباتي، تنعوموا في la piscine حيت كان الصيف، تنعوموا في la piscine تيكون الصيف وداك الشيء، وتنقصوا تما، تنديروا الشواء انا وصحاباتي، دابا نوريها لك. واحد النهار داتو وراتو ديك الفيلا، وراتها ليا، دخلوا شافوها كذا، فيها la piscine فيها كلشي، وقالت لي ودي الاسبوع الجاي غيجيو صحاباتي ديالنا غنجمعوا، يمكن لك تجي معايا. Bon فعلا النهار اللي دارت معاه جاو ديك الفيلا، كانوا صحاباتها وعاونها، وجدوا فين غادي يشوي وشنو غادي يشوي، وجيب هاد السخره، جيب المرادة، جيب كذا جيب كذا، صحاباتها تعرفوا عليه، تيشوفوا دار الشيفور ديالنا، ولكن دوك صحاباتها ولا تيشوفوا ديك الشوفه ديال دوك، بحال ديك الشوفه اللي شافوا صحابات. صحابات زوجة العزيز اللي معنا في القران، مع سيدنا يوسف، بحال هكاك شافوا فيه ديك الشوفه، ما شافوش فيه غير شيفور، ولكن شافوا الدري جميل والدري وسيم، كما قلت ديك الشوفه اللي شافوا صحابات زوجة العزيز لما دخلت عليهم سيدنا يوسف، دخلته زوجة العزيز، القصة في القران، شافوا البعيد اللي كانوا جالسين وهو جرحوا يديهم لما كانوا عطاتهم ينقيو ديك الفاكهة وجرحوا يديهم بكثر الجمال ديالو. حتى الدري هذا بقات الحديث عليه، دوك البنات بقاو تيهضروا عليه وتيقول لها هي تضحكوا معاها، زوين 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 زوين، فن والله العظيم لقيتيه، تا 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 تا. هاد الهضرة هادي البنت بحال فاقت من القلبه وعرفت بها واحد زوين، والبنات كلهم بغاوه وشافوه وفيقوها، لا بغينا نقولوا فيقوها به، ولا تعطيه اهمية اكثر، ولات الاغلبية تحتاجو اكثر من تحتاجو باها. تقول من سالي با اجي ديني هنا، من سالي با اجي ديني ال marché، من سالي با اجي ديني كذا كذا. في ديما تكون شي حفلة دير معاها الحفلة، ولا تعطيه حوايج، ولا تلبسو، باش تلبس هادي حيد هادي، تلبس هادي حيد هادي. وهذا الشيء كان سكري بينه وبينها، واللي جعل بانه ولا والسر الكبير اللي ولا بينه وبينها، انه واحد النهار صرحت لي بانها تتبغيه، وهو ما عنده ما يدير، قال لها انا تنبغيك، بنت المعلمة ولات خليله ديالو، ولا خليل ديالها كما تنقولوا بالهضره السوقية، ولا صاحبها. لما ولا خليل ديالها ولات خليل ديالو، دخلوا في واحد علاقة اخرى، دخلوا في كلام اخر، اشياء اخرى، ولاو تيمشيو لديك الفيلا مخبيين هو وياها، ما بقاوش حنا نديرو تعميق البحث، كل واحد عارفين غادي يمشيو لديك الفيلا هو وياها تما. الوقت اللي تيكون الحال سخون وداك الشيء تيعوموا وياها في la piscine. البنت كانت بنت برجوازيه، وكانت تتكمي وكانت تشرب مرة تشرب، برجوازيه. هنا غنقولوا تتكمي الكمية ديال la bourgeoisie، حيت دوك البرجوازيين من تيكميو ماشي بحال ديالنا من تيكميو. البرجوازيه تيكمي تتكون ثقافتهم الكارو شريبه وكذا، la bourgeoisie، تيبانو حتى في شي حفلة كيفاش شادين الكارو وما تنقولوا عليهم والو. ماشي بحال خياتنا عندنا مسكين تكميو مخبيه، تكمي في شي قنت تمشي تخبى. بحال واحد السيدة كانت تجي عندنا مرة للدار، واحد السيدة واحد المراة مسكينه تجي مرة في السيمانة 14 يوم، تجي تعاون مالين الدار، تجي يجمعوا الدار، تيبغيو يجمعوا الدار، تجيب واحد المراة تشقى هذيك المراة. ولكن كانت المراة عندي تقول لي خرج خلي المراة تكمي، تدخل تدخل هي الدوش ولا تتكمي ديك الكارو ديال مخبيه في درها ولا شي حاجة. لا ديال الكارو ديال la bourgeoisie. كانت تكمي تشرب، ولكن داك الدري ما كان لا تيكمي ولا تيشرب والو، وما تيبغيش يهضر لي على الكار، pour lui c'est un tabou، ما تيبغيش شي واحد يقول لي كمي ولا شي واحد يقول لي شرب، هذا الهضرة ما كايناش. وحاولت هي وصحاباتها لما تيكونوا مقصرين تيكون تا هو جالس معاهم، كاين بعض منهم اللي جابوا شي صحابهم تيجيبوهم مرة، حاولوا تا هما يدخلوه في هذا الشيء هذا، كمي ويشرب، هو ما تيكميش ما تيشربش، لا والو ما تيكمي ما تيشرب. هذيك البنت بقات تتبغيه ولا تتحبو بزاف ولا تتحبو، هو تعلق بها، ولكن الحب ديالها ماشي هو الحب ديالو، هي ولات تحبو لواحد الحد وتهضر على الزواج، خصنا نتزوجو، خصني نتزوج انا وياك. هو تيقول لها انا الزواج غير خليني من الزواج، مسكين هو تيعرف بان بعيد عليه هو باش يتزوج بها، بعيد عليه. شوف هو واش من طبقه وياش من طبقه، وثانيا هو تيشوف هذيك تتكمي وتتشرب وتكمي قدام مو وتقلب بها الخبار، شربت كمات، راه حرام في داك الدوار عندهم وداك الشيء باش يكون ولا كذا. عرفنا هادشي راه معروف، ما يمكنش ليه مسكين وما كراهش، ولكن كاين بزاف الحدود. هما خص ديك المراة، هو مشى ديك المراة ديال يخطبوها ليه والديه، وتكون بنت الدوار، ويكون عرفها وتعرفوه، وتكون خدامه ولا ما خداماش كاع جالسة، والحشمه وكذا وكذا، وعرف راسو ما غيقدش على ديك السيدة، ما يمكنش يتزوج بديك السيدة. ولكن ديك السيدة كتقول لي انا بغيتك، انا بغيت نتزوج بك، ما تقول لي والو، ما تقول حتى شي حاجة، صافي اللي عطا الله عطاه، انا بغيت كذا كذا. حتى انها طحات نفسها وسبحات ليه باش يضاجع في المضاجعه، كان في افتضاد. وقلت هادشي بفصحى باش ندوزوها قدام الحشمة والحاضرون من القاصرين اللي ما تنبغيهمش يكونوا في الحلقات ديالي. صافي البنت ولات مراة، ولكن بقات تتبغي، ضحات معاه بكل شيء، فلوس وكل شيء ضحات معاه، هو كل شيء ايه الزواج لا، لانه باقي مسكين من دوك الناس، دوك الفئة ديال الناس اللي تيقول لدارهم راه خصك تتزوج، تيقول لها حنا غنجوجوك، دابا نهضروا لك مع بنت عيشه الصلاة عندي ولا بنت المحجوب. بنت المحجوب السالف قد داك الصلاة عندي، واحد الزين هكا تدير الملوي الحرشه، طيب كسكسو، ما تخلي ما طيب لك. هكا تصيدنا حتى حنايا نهار بغاو يخطبوا لينا كنشكروا المراة، الملوي الحرشه، بغيتي كسكسو تحطوا لك هكا ما تشبعش من يديها، اش تدير داك الرغيف الصنع عندي، اش تدير داك المسمن الصنع عندي. نهار تتزوج محمد دابا ولا كلشي ال pâtisserie ولا الملوي ولا الحرشه ولا كسكسو ولا كلشي برا. تصيدنا وصف، ماشي تصيدنا، غير بزاف اللي تصيدوا بهاد القضية ديال الملوي والحرشه والسلف حتى لهنا. دابا اش غادي تمشي السلف دابا؟ السلف غادي دير به، بكري كان عندها السلف، قال لك بكري السلف تتربطو، تتعاود ليا الله يرحمها جده، لا شي وحده عندهم كانت زوينة في الدوار، قال لك السلف تتربطو في رجليها، تكون تمشط تتربطو مع رجليها، والناس تيقولوا الصلاة على النبي. دابا ما بقى لا سلف لا والو، اش غدير بها مسولفه ولا كما قلنا، لا حرشه لا ملوي لا كلشي كاين pâtisserie. دابا اشوف محمد دابا تزوج شي حاجة، خذها لراسك، خذها لراسك، خذها لراسك. الزواج الوالدين دابا ولا كله لارو في هذا الوقت هذه، دابا ولا الزواج ديال l'échelle، اش من السلم عندها، هادشي اللي ولا دابا تسمع، تيقول لي تزوجت واحد البنت واش من السلم عندها، سلم 11 وسلم 12، شحال عندها، واش الدار 50% انا وياها، هادشي اللي بقى دابا. دابا مساكن كاع دوك les Moulinex اللي غير تطحن، دوك les Moulinex ما تيتزوجوا تا هما، والله يجيب لهم من يتزوجهم وصافي. شي دري مسكين ما تيتزوجهم، ها Moulinex جالسة في الدار باقي تيتزوجوا، ولكن بزاف الناس ولا تيطلبوا البنت تكون فيها بزاف ديال، خصها بزاف ديال الشروط، ولاو شروط باش تزوج بنت. عليها تنقول البنات اليوم هذه خرجه نقولها، قراو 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 قراو، الا قريتي وخديتي الدبلوم ديالك وخديتي واحد الشهوة توظفتي، انت اللي غتعزلي الراجل. الا توظفتي ولا عندك واحد المنصب عالي، انت اللي غتاخدي الراجل، انت اللي غتعزليه. ولا بقيتي بلا قرايه، وهذا غيجيبوك كاع Moulinex، يجيبوك للدار تيطحن، اللي جابها تطحنيه، هما اللي غيجوجوك هما. انت ما غتزوجيش غير راه ولد فلان بغاك، شكون ولد فلان؟ تسدي فمك، ولد فلان تسكن، راه جابو الله تتسولي. اللي موظفة وقاريه وعندها فلوس، ماشي بحال اللي جالسة مسكينه ما قالت ما والو، هذه تتزوج راسها، هذه تيجوجوها. هذا موضوع اخر. هذاك الدري ما بغاش يتزوج بها، تاكدت منه ما بغاش يتزوج، ولا تتقول صحاباتها راه هضر فيا، راه خطبني وراه غنتزوجو، كذبات على البنات بزاف. فوقاش غدير العرس؟ تيقول لك قدامها فوقاش غدير لنا العرس؟ اقول وتقول ان شاء الله صافي، وفوقاش؟ وان شاء الله. هي تقول لا قربنا غير تنوجدوا شي حاجة وكذا وكذا وكذا. هو مسكين كاع ما نوالش، شو ولا مع الصباط، تيقول ما تكونش ليا الزواج، ما تبقاش تهضر ليا على الزواج، انا الزواج خليني منه صافي، خليني منه، انا ما غنتزوجش بك كاع، صلاة على النبي. بقيت تقول لي الزواج دابا صحاباتك يقول فوقاش غدير العرس، فوقاش هذا، فوقاش هذا، فوقاش هذا، صلاة على النبي. راك شتي دارنا وديتك شتي عائلتي كي دايرة، انا دارنا كي عندي لهم، تقول لها نساعدك ولا تقول لها والو. واحد النهار تناقشوا قالت لي شتي اش غدير انت، الله يهنيك صافي مابقاش خدام عندنا صافي. اتصلت ببا قالت لي سيدي ما عندنا ما نديرو بداك الدري، انا عارفاه هذاك الشيء ولا كذا ولا طاطا ولا، وعبرات عليه مزيان. الدري تا هو تعصب قال لها بغيتي تزوجيني الصحانه الله يهنيك، وزيد في حالاته، مشى في حالاته، بقى جالس تيقلب شي خدمة. داك ولد خالته معاه عنده هو شي صريف تيخسرو، ومبقاش يمشي لدارهم بزاف، يدو ولا تخاوي ما عنده باش يمشي. خلات واحد الوقت، خلاتو شي 3 شهور وزيادة هو مريح. واحد النهار عيطت لذاك ولد خالته لانه خدام عنده في المعمل، قالت لي سير قول دخلنا يجي يرجع خدمته صافي، نسى داك الموضوع. مشى عنده قال له نوض السيدة ترجع خدمتك، نوض سير تخط الوالدين، جابك الله الخبيزه تا بين يديك وانت وليت تفرطتي فيها، انت وليتي دابا تدور هنايا كذا كذا، سير. مسكين قال لاباس الحمد لله جاب الله. مشى رجع للخدمة، رجع للخدمة ولا تيسوق باه تيدي تيجيبو، تيدير للجميع غادا ساقر غادا منفخ عليه، حط طوموبيل تما، جيب هادي، سير جيب المخضره للدار، سير. تيقول اللهم هاد الهضرة تقول لي تزوج بيا، ولكن هي تتحبو تتبغيه ما قداش تخرجوا من قلبها والو. رجعات معاه عاوتاني، رجعات حليمة للعادة القديمة، رجعات معاه عاوتاني الحب والعلاقة والخليل والليالي، وبوحدهم عند دار خالتهم، تدي ديك الفيلا ديال خالتها، تدي تسمع عاوتاني وبداو حياة عاوتاني من جديد من جديد من جديد. واحد النهار وغلط واحد الغلطة خايبة، وقال لي راه موالين الدار شافوا لي واحد البنت وناوي ان شاء الله باش نتزوج بها. قالت لي ياه. قال لها اه. قالت لي انا بقيت نفكر فيها ياك. قال لها ما نفكر، هضرت معاك انا تذكر هذيك المرة انا راه غنتزوج بها. قالت لي ما كاين باس. هنا غنوقفوا وغندوزو الشطر الثاني، نسميوه الشطر la mi-temps الثانية، الشوط الثاني ديال الحلقة. واحد النهار في الصيف بجنب البحر في الدار البيضاء، واحد الناس لقاو واحد الجثة ديال واحد الشاب ميت، لابس واحد الشورت كبار منه، طاح ليه حتى رجليه، ميت بجنب الماء، بجنب البحر، ميت. اي واحد غيجي غيقول هاد الجثة ديال شي غريق، شي واحد غرق في البحر ورماه البحر. اي واحد جا، تجمعوا الناس، جاو البوليس جاو عين المكان، تيشوفوا لقاو السيد مرمي جنب البحر ميت عريان، لابس غير داك الشورت، حداه واحد الرويض مصورين، هذوك الرويض حداه بجنب الجثة. الناس تيقولوا شوف الرويضه، تيقول البوليس الشاف الرويضه، جاو من هاد الجهة وطلعوا مشاو من هنا. ça veut dire الطوموبيل اللي خصها تدخل في الرباط، تدخل في هذاك الرمل، خصها تكون من نوع رباعية الدفع 4x4، يكون عندها crapotage، لان ماشي كاع الطوموبيل تدخلوا يمشيو في البحر، يمشيو بجنب في الرمل يغرقوا، ولكن عندهم crapotage هم رباعية الدفع 4x4. الناس اللي ما تنقول مع الناس اللي ما تعرفوش 4x4، اش تنقولوا 4x4؟ رباعية الدفع، اي الرويد قدامين والنورانيين بجوج تيجروا، بجوج تيدفعوا، ماشي غير تيدفعوا اللورانيين بشي طوموبيلات القدام، شي طوموبيل بجوج تيدفعوا القدام، ça veut dire 4x4 الرويد غلاط باينين. البوليس خداو les empreintes ديال 4x4، بقاو تيشوفوا واش هذيك الطوموبيل اللي كانت تما واش جاو دازو من تما وشافوا ديك خينا ميت مراميه البحر وما هضروش معاه، واش ديك الطوموبيل هي اللي رماتو؟ المهم ناخذوا هذوك الروايد وصافي. السيد ما نفوخش بزاف، شوية د الماء عنده، ما نفوخش بزاف، ما مخرجوش البحر من فوق، واخا البحر تيخرج شي واحد من فوق ما مخرجوش البحر من فوق، شوية تيتير الشك، غريق ما نفوخش، غرق ما تنفخش. عرفت؟ كاين بعض الناس اللي يغرقوا في البحر تيخرجوا ما منفوخين شيء، هو اللي سكت ليه قلبه قبل ما يغرق، بالخلعه سكت ليه قلبه. انا كنت مهديه في البحر ديال مهديه، وكنا تنخدموا في الصيف، تنعاونوا ديك les maîtres-nageurs، تنعاونوا maîtres-nageurs مع ديك les pompiers، تدوروا معنا صافي. كنا باقيين شباب في المراهقة، وكنا تنعوموا مزيان وتنمشيو نعاونوهم في البحر، وكنا تنعرفوا بعض الناس يغرقوا تيخرج ديك الساعة. علاش؟ تيسكت ليه قلبه وما تيبقاش يشرب الماء وتتنفخ، يبقى تيغرق يطافط، تيتخلع قلعه، سكت ليه قلبه، تيكون مريض ولا شي حاجة، سكت ليه قلبه ما تيشربش الماء، حيت الغريق ما تيشربش، حيت الميت ما تيشربش الماء بزاف، الميت ما تيشربش الماء. اللي مات بحال مثلا شدينا شي واحد قتلناه ورميناه في البحر ما يشربش الماء، انه ميت. هذاك الدري ما كانش شرب الماء بزاف، شرب شوية باش غير طلب انه شرب شوية، هزوه البوليس داوه la morgue، داوه لمستودع الاموات. البوليس خداو ليه البصمات باش يعرفوا شكون هو. الطبيب شرحو قلبو، تلقى فيه شوية د الماء في المعدة ديالو، ما عندوش بزاف الماء، وشوية د الماء في les poumons ديالو. والطبيب قال لي هذا راه جبناه من جنب البحر. الطبيب عارف بانه كان غارق يشرب بزاف، خدا داك الماء وعطوه المختبر. المختبر قال هذا الماء هذا اللي شرب هذا الدري ماء صالح للشرب، ماشي الماء ديال البحر، ما فيش الملح. لان داك السيد ما غرقش في البحر، ما غرقش في البحر، هذا غرق في شي بير، غيكون شي واحد شربوه الماء بزز، ما يمكنش. غرق في شي piscine وجابوه حطوه تما ميت غرقا، لان الماء عنده في les poumons في المعدة، مات غرقا، الماء هو اللي قتلو. ولكن الماء ماشي ديال البحر، ماشي مالح ديال la piscine مثلا، ماء صالح للشرب. هذا سؤال. وثانيا هذا الشرط هذا كبر منه، لانه كان تيعوم به غيطيح ليه، لان الشرط كبير فيه غير لاستيك داير غيطيح ليه. البوليس جابوا les empreintes ديالو، عرفوه البصمات ديالو، عرفوا شكون هو، سميتو كنيتو. مشاو لدارهم حسب البطاقة الوطنية ديالهم، مشاو لدارهم في الدوار. في العروبيه. مشاو لدارهم، لقاو دارهم، لقاو مو، لقاو باه، سولوهم ولدكم فين هو؟ قال ولدنا خدام في المدينه. عند من قدام؟ خدام اسيدي عند واحد الشركه، عايش تما، عايش مع واحد ولد خالو، ولد خالو ولا ولد خالته اللي قلنا حسب بسطاره، ولد خالو عايش معاه. هنا مدينه الدار البيضاء، فين بالضبط هكذا، ولكن ولدكم راه لقيناه ميت ميت. هو تناض وهذا وهذا وكيفاش اسيدي وطاطا. صافي اسيدي غتوصلونا للدار البيضاء، غتجيوها فين غتجيوها فين غتجيو، غنعطيكم الجثه. المهم حنا هما البوليس ديال ديك البلاصه ديال ديك الدائره، غتجيو عندنا وغادي نقاد لكم المسائل ديالكم وكذا وكذا وكذا. الشرطه القضائيه عطاهم فين غيجيو عندهم، ومشاو خدا الهويه ديال داك الدري وعرفوا، مشاو تيقلبوا على الشركه. اتصلوا بداك ولد خالو، جا ولد خالو قال لهم يا سيدي هاد الدري راه خدام في هاد الشركه هادي معايا، وتيدير شيفور وتيهز المعلم وتيدير وتيفعل وتيتركب. داو لي محضر. مشاو عند المعلم مول الشركه قال لهم ايه عرفتي هاد الدري؟ وراه التصويره ديالو. لما جبدوها قال لي ايه عرفتو، الدري خدام معايا، ولكن هادي شي يومين ما جاش الخدمه، يومين هادي ما جاش الخدمه، البارح والبارح والبارح واليوم ما جاش الخدمه، وباقي خدام معاك، باقي خدام معايا. شي معاك في الخدمه؟ الشيفور ديالي، الشيفور ديالي تيتسخن الدار، تيدي بنتي للجامعه وهذا وهذا وهذا. اخر مره جابك، اخر مره جابني الخدمه، ومن بعد صيفطو للدار، مولين الدار سخروه وما عاود جاني، ما عاود جا. الطوموبيل فين هي؟ الطوموبيل في الدار. انا سولت عليك قالك ما جاش. هي شكون سولتي؟ سولت بنتي وسولت مدام قالك ما جاش. لما حطني انا ما رجعش عندهم، خدا الطوموبيل ما فين مشى. مشى عند مراتو قالت نفس الهضره. مشاو عند البنت، البنت تقول هي راه كان معايا ومشى للجامعه وصل للجامعه وجا وما رجعش عليا للجامعه، ما رجعش، ولكن جيت هنا للدار ما لقيتوش. هي لقيت الطوموبيل محطوطه والسوارت كلشي كاين، هو ما كاين شي، ما عرفتوش فين مشى. مولف تيدير هادشي؟ لا مولف تيدير هادشي. ولد خالو قال لي ما قال لي فين غادي، ما قالش لي شي بلاصه مشى فيها. البنت قالت لي مداني للجامعه وصافي، يمكن حتى شي حاجه. Bon البوليس تيسولو قال لها واش تيعيش معاكم هنا؟ تيسالي تيمشي في حالاتو، تيسخن تيمشي، يمكننا نشوفو الدار داخل. شافو الدار ما عندكمش شي piscine هنا؟ لا سيدي ما عندناش la piscine حنايا، شوف كاين غير الجردة الدار ما فيهاش la piscine. تعرفوا تيمشي عند شي واحد مثلا عنده la piscine تيعوم عنده ولا كذا؟ لا سيدي الله اعلم، عرفت الا تيمشي من عند شي واحد الله اعلم. امو ما عرفاش، باه ما عرفش، ولد خالو ما عرفش، حتى واحد ما عرف. بوس بقاو ب l'enquête تيبحثوا. الدري عطاوه لدارهم، دارهم دفنوه. البوليس بداو تيبحثوا، القضيه محصوره، ما فين غيعطيو الراس، فين غيمشيو؟ ما عندهم والو، عندهم جثه شاربه الماء الصالح للشرب. تيقولوا بان ربما غرق شي piscine، لان عنده الماء هو اللي سببه في القتل ديالو. تيقول الطبيب، مشات لي هادي من بالي، تيقول السيد واكل شي مخدر، لما جا الماء هو الاول تبين بان الماء ديال من المختبر جا الماء، بان الماء ديال الماء صالح الشرب ديال شي piscine مثلا غرق، ما يمكنش يشرب الماء حتى يغرق، شرب الماء طاح وشرب الماء. وتيقول من بعد واحد التقرير اخر بان كان عنده مخدر، اي كان هذاك السيد مات وهو مخدر، ماشي شرب، وكان شرب غادي يبان، ولكن هذا عنده مخدر، ما يثبت بانه مخدر حسب المعطيات ديال الخبره، حسب التقرير ديال الشحن الطبي والخبره، كان عنده شي مخدر، خدا شي كينات، خدا شي حاجه، خدا شي حاجه، داكشي لقاو عنده. كيفاش السيد مشى شي بلاصه ما عندنا كي نديرو؟ عنده واحد اختو خدامه برا، خدامه برا وتتجي قليل، وساقط اخبار الموت، وكانت تتصوب المسائل ديالها باش تجي، وجات معطله، انها خدامه الله يحسن العوان، خدامه برا وجات معطله، وجات لتما وخبروا هذاك الشيء، جات تشوف خوها والجنازه ديال خوها وداك الشيء وهذا، وبقات تبكي وبقات تتسول كيفاش مات. قال ودي هاجقونا البوليس، هاجقونا البوليس، هكذا هكذا. وهي تقول، هما يقول لها ودي راه قالوا غرق شي piscine، ولكن دوك الناس ما عندهم لا piscine لا والو. قالت لي ما ودي واحد السيد صاحبه هنايا راه في الدوار تا هو تيمشي يخدم في الدار البيضاء وتيجي، المره الاخرى فاش جيت العام الاخر اللي كنت جيت بين لي شي تصاورو، شي تصاور عطاهم ليه خويا الله يرحمه، تصور مع شي بنات في شي piscine، في la piscine، شي ثلاثه تصاور عندهم، تصور مع شي بنات. قال لي هذه بنت المعلم وهادو صحاباتها، وقال لي خليهم ليا، وخلاني شي تصاور خلاهم ليه. اذكر فيهم la piscine، فيهم la piscine، فيهم خويا كان مع شي بنات في la piscine. قال لها الشيخ يقولوا للبوليس، مشى عند البوليس قال لهم، البوليس قال لي شكون هذا السيد هذا اللي خدام التصاور؟ قال لي راه معنا في الدوار ساكن، خدام في الدار البيضاء. البوليس داروا البحث ديالهم حتى وصلوا لذاك الولد ولقاوه، وقال له يا ودي هاد البنت تقول شي تصاور بينتي شي مرة، شي تصاور ما تصاور ديال الهالك ديال اللي مات داك الدري صاحبك اللي مات، خلاهم ليك بعض صور مع شي بنات ما بنات شي piscine. قال لي راه عندي جوج تصاور، جاب لي التصاور قال لهم هادي راه بنت المعلم، وانا معاود ليها شي اسرار. هو عاود ليا قال لي ودي ديك بنت المعلم راه بغا تزوج به، هو ما بغاش، وقال لي راه تمشي معها شي فيلا ديال شي وحده من عائلتهم، وتما تيعوموا وتيشويو ودغم بين البنات وتيضحك وتيدير وتصور شي تصاور. وراني عنده واحد مجموعة ديال التصاور وعطاني منهم هاد التصاور ثلاثة، ها هما تصاور تيبينوا فيهم بنت المعلم وصحاباتها وهو بالشورت وكذا كذا، ماشي داك الشورت قبيح، الشورت عادي ديال ولد. كما نساوش بان الدري كما قلت لكم ديما تنقول لكم كان وسيم كان جميل، وهذا خلاه بعد صاحبو. البوليس شدوا دوك التصاور ورجعوا عند البنت واستدعاوها جابوها من جديد. قال لها التصويرات هادو انت مصوره هنايا وهو مصور معاك هنايا، وهاد البنات مصورين هنايا، فين هاد التصويره؟ فين هاد la piscine؟ قلت لهم هذاك la piscine في دار خالتي. دار خالتك عندها la piscine؟ عندها la piscine. فين هي خالتك؟ فرنسا. ايوا وهاد فين كان هاد الدار؟ قالت لهم الفيلا ديالها، كنا برا مرة تنمشيو نعومو تما وتنشويو وصحاباتي وتيوصلني وتيديني وتيعاونني تما وكذا. عمرك ما قلت لنا هاد الهضرة هادي دار خالتك ما دار خالتك. رجعوا لبوها الحاج تا تيبحثوا معاه، الحاج قال لهم ايه عندنا السيدة من العائلة اللي عندها الفيلا والساروت عندي وعند بنتي، ولكن ما تمشي شيء، بنتي الاغلبية تمشي تشوف شنو كاين تما، شي خدامه يشطبوا ويقدوا الدار، تمشي تحفظ تكون مع صحاباتها وكذا وكذا. قال لها نمشيو نشوفوا الفيلا. البنت حسب الضابطه القضائية داروا البحث، البنت تغيرات في وجهها وفي الملامح ديالها، البنت بدات ترعد، البنت تخلعات وداتهم الفيلا ديال خالتها وحلوا الفيلا، لقاو الفيلا فيها la piscine، و la piscine في الماء. هنا تتعوموا، هنا تتعوموا، فين تتجلسوا، هنا كاين الشوايه كذا كذا. بقاو تيقلبوا في الفيلا، كلهم تيقلبوا كلهم تيقلبوا. شي واحد البوليسي هو دخل تيقلب في واحد الجهة ولقى في واحد المجر ولقى واحد البسيطيم صغير فيه la carte nationale ديال الهالك ديال اللي مات، فيه شي ورقات ديالو وداكشي مرمي في واحد المجر. وبداو تيقلبوا الفيلا، الفيلا كبيرة وفيها واحد الجرده، وديك الجرده في واحد البلاصة فيها داك الربيع اللي جامعينو ناشف، داك الربيع اللي طاح في الشجر، اللي الاغصان اللي ميتين وداكشي جامعينهم بزاف تما، جامعين باقي ما خرجوهمش، جامع جنب واحد الحيط. هذاك بقى تيقلب تما، كاين شي سطوله، كاين شي تخربيق، كاين شي دوزه ربطو تما، بقى تيقلب تما، تيقلب بوليسي تيقلب. السلطة القضائية اللي مشات عين المكان هو يلقى واحد السطل ديال الصباغه فيه حوايج داخل وسط داك الربيع، جبد داك السطل تيقلب تيلقى فيه الحوايج، تلقى تريكو، تلقى قميجه، تلقى سروال، تلقى فيه واحد الصباط، تلقى فيه واحد التبان، واحد slip ديال الراجل. جابوا البنت قال لها دير لنا هاد الحوايج، البنت صافي سكتات، قالت لي ما عرفتش. قال ما عرفتيش؟ قال لي ما عرفتش، ديما هاد الحوايج ما عرفتش شكون حطهم هنا، قالت لي شي خدام حطهم تما ولا ما عرفت. هنا داو الحوايج، داو البنت وعيطوا على السيد اللي ساكن معاه، داك ولد خالو اللي ساكن معاه. انا بعض المرات تنتلف تنقول ولد خالو ولد خالته، ردوا بالكم لان كاين هذاك ولد خالو مرة ولد خالته مرة. حتى اللي سرد لي هاد القضية سردها لي هنا وعطاني المسطره ديالها هنايا، ما عطيتش اهمية لهاد ولد خالو ولا ولد خالته. على اي عيطوا لذاك ولد خالته وجا قال لي هاد الحوايج عمرك شتيهم؟ قال لهم اه. ديال من؟ ديال ولد خالي اللي مات. ديالو الحوايج كنت ديما لابسهم. داو الحوايج عرضهم على باها، با قال لي يا سيدي ديالو هاد الحويجات، عرضوا على امها هي ديالو هاد الحويجات. البنت خلاوها في l'APJ جالسة في البيرو وهما هازين الحوايج تيدوروا على الناس، تاكدوا لهم هادو حوايجو، داروا بحضر باها وبحضر امها وبحضر واحد الخدامة ديالهم تتاكد بان حوايجو، وبان ذاك النهار كان لابس دوك الحوايج، نهار اللي بان كان لابس دوك الحوايج، وباها كان لابس دوك الحوايج. داروا المحاضر وجاو البنت وحطوها امام امر واقع. هاد الحوايج اش تيدير عندك وهاد البسطامه اش تيدير عندك. ما لقات ما تقول. كانت هزت واحد الفكرة في راسها وقالتها، قالت لهم فعلا كان معايا ذاك النهار وانا تنبغيه وتيبغيني وانا نويت معاه الزواج وانا كذا، وبقات تبكي وانا ما بغاني شاي وانا بغيت نتزوج به وهو اللي ردني، كنت بنت ردني مراة وهذا وهذا، وذاك النهار كنت نتناقش انا وياه وكذا وكذا، وبقى تيشرب معايا، بقى تيشرب معايا ذاك النهار، ولا تيعوم غيعوم في la piscine في الليل، هو يغرق، غرق وجبدتو، ولما عاونتو جبدتو لقيتو ميت. كيفاش انت هاد السيد ناض يعوم في la piscine وكان تيشرب معاك في ديك الليل، ولا تيعوم في la piscine، ناض تيعوم بحوايج بلا حوايج، حط حوايجو وناض عام غادي يعوم بال slip ديالو، غيعوم بشي شورت قد ولا شورت كبر منه، وديال هاد ال slip هذا، ديال هاد الشورت كبير هذا، ديال هاد الشورت هو اللي خدا لبسو، ديال هاد الشورت، ديال هاد الشورت هذا، قال ديال راجل خالتي، راجل خالتها باينة فيه مسكين واحد الحاجة، راجل غليظ دار واحد الشورت هنا، فهمتي، تيمشي بين العمرة لمارت، كيما قال لي واحد الدري، قال لي شورت كبير وصل حتى لتحت، تنشوف شي رجال هنا تيجيو عزكم الله تيجيو للحمام، شي رجال ما عرفت متدينين ولا ما عرفت، تيجي دير slip من تحت ودير شورت كبير زعما من الفوق، وهذا ما عرفتش علاش زعما تيتغطى مزيان، بحال هذاك مسكين دار واحد الشورت كبير حتى لهنايا، قال لك هزوه حطوه لبسوه. وعلاش جمعتي الحوايج وخبيتيهم في السطر وخبيتيهم لهيه دوك الحوايج، وحيدتي البسطام رديتيه هنا، وعلاش ديتي جنب البحر؟ انت اللي ديتيه. قالت لي ما انا خفت وديتو حتى جنب البحر باش يقولوا غارق، انت اللي ديتيه. حنا كاين عنده مخدر ماشي الشراب، الشراب كون كان غير l'alcool غيكون بان فيه l'alcool باقي فيه سكران، هادو عنده مخدرات، عطيتي مخدرات، عطيتي واحد المجموعة ديال الكينات ولا شي حاجة. هاد البنت اش دارت لهاد الولد هذا؟ هاد الولد دروكاتو ورماتو في la piscine. انه كيما اعترفت للبوليس من بعد اعترفت قضية التحقيق حسب التفاصيل اللي قالت كان جالس معايا ديك الليلة، جبتو ديك الليلة وقلت ما تمشيش تبقى معايا، لان بعد الليلة تيبقى معاها، بعد الليلة تيبات معاها، وديك الليلة بغات ديرها بحال الليلات الاخرين، وجابت هي شرابها وجابت هي العصير ديالو داكشي تيشرب، داك الشرابات اللي حلال تيشرب، وبقات معاه ودروكاتو وهضرت معاه وتكلمت معاه وفضات معاه كما تنقولوا، واكد لها بانه ما كاينش هي غيتزوج السيدة، ما غيتزوج بها، ما غيتزوج بها، غيتزوج بنت اللي قالوا دارهم اللي خطبوا لي دارهم، اكدات. وتما لعبت معاه فاش دارت لي la drogue العصير ودروكاتو، ما نقولوش حنا النوع د la drogue كيما جا في المسطره حسب ما لقاو الناس ديال المختبر وفي التشريح الطبي، ما نقولوش هادشي هذا اننا قلنا شي اسم. كاين الناس اللي شوية مرات في عقلهم تيقلدوا يمشي يديروا شي مصيبة. دروكاتو وهزاتو ودخلاتو la piscine، جراتو وغرقاتو في la piscine وهزاتو ميت ودارتو في ال quatre-quatre وداتو ورماتو جنب البحر باش يولي هو غرق. انا كلشي هادشي تفرط ليا انا شخصيا، قصرت مع هذيك الليلة وجابت هي الشراب كمات وشربات يمكن شوقع بيناتهم، وعطاتو la drogue وجراتو la piscine، هو مدروكي ماشي في هذا العالم، ودخلاتو في الماء، ويمكن مع la drogue هو مدروكي ما غيبقاش يشرب بحال الغريق، راه جوج شربات ثلاثة تخلق صافي مشى مات عليه ما شربش بزاف، وداتو رماتو. كلشي هادشي اعمال اجراميه، وحيدت ليه حوايجو وخبات الحوايج ديالو تما ورماتو بحال كان زعما غير تيعوم، وداتو جنب البحر ورماتو وداكشي كلشي دارتو. ولكن حاجة مصاش ليا واش بوحدها ما عرفتش، ربما هاد البنت كانت صحيحه هو كان ضعيف استطاعت تجرو واخا، ولكن ديك الهزة فوق ال quatre-quatre يمكن تقد تهزو، تهز شوية بشوية وتهزو يمكن. ولكن كما قلت لكم اعترف كل شيء، اعترف بانها دروكات وغرقات وفي la piscine وهزاتو ورماتو، داتو ورماتو، وتمت ادانتها وخدات 25 عام ديال الحبس، عطاوها 25 عام ديال الحبس. وما هو جميل في هذه القضية هذه بانه كما قال لي واحد السيد اللي هو من الناس اللي يخدموا في السجن، وكان حتى هو من الناس اللي خدم في السجن، في كانت موجودة السيدة، تيقول بان قرات مزيان، خرجت بواحد ال niveau، خدات واحد المستوى عالي في القراية، قرات في السجن، قرات كملت القراية ديالها في السجن، عندها الزهر، عندها الزهر. وبقات في السجن حتى كملت داك واحد المدة، كملت في السجن قصوا شي 5 سنين ولا شي حاجة، وعاد خرجات. ولكن حتى واحد ما كان تيزورها، داك الحاج ما بغاش يزورها، باها امها ما بغات تزورها، تيزورها واحد الاخ ديالها اللي كان تيقرا برا وتيجي، هو اللي كان تيجي يزورها الوقت اللي تيجي، حتى واحد ما تيزورها. ما قبلوش داكشي، ما حملوش ديك نقطة العار اللي تطلاو بها، ما بغاوش داكشي باها وامها، ما بغاوش داكشي ديرو. إفادة، شنو استفدنا من هذا الشيء هذا؟ شنو استفدنا؟ استفدوا بأنه هو لبس قدك يواتيك، لبس قدك يواتيك. هي بنت هذاك ماشي قدا اللي غيتزوج بها، ماشي قدا. انت واحد العائلة برجوازيه، عائلة كبيرة، انت واحد بنت ديك العيشة ديالك فرضات عليك او بغاتك تكمل كارو، بغاتك تشربي ديك la bourgeoisie حتى نعرفوها كبيرة. واه راجل الدري ولد العروبية مسكين، شتي فهم شتي فهم وصل لك انت، ما قدش مسكين يزعم عليك، ما قدش يزعم عليك، تيحبك وبغاك وكذا، ولكن حدها تولي خليله ديالو، ما بغاش يزيد قدام، ما قدرش. وبزاف الناس يقدروا يديروها بزاف، واخا يكون ولد البادية يقد شي وحده يتعرف معها la grande bourgeoisie ويقد يتزوج بها ويمشي معها في داكشي ديالها، ولكن هو ما قدش. هو مسكين ما تيشرب ما تيكمي ما تيدير حتى حاجة، تيبان ليه داك الشرب مرات تشرب خطير، ماشي خطر حرام، تيبان ليه الكارو حرام، تيبان ليه ما قدش يدخل في هادشي هذا. ولكن هي دارت le tout pour le tout، كلشي على كلشي، بغاتو صافي بغاتو ديالها، ويكون راجلها ويكون ويكون ويكون. يمكن هي بقات تتعاود صحاباتها كما قلنا، راه تيبغيني وتنبغي ونولنا الزواج، وهضرت مع امي وهضرت مع با، دابا الوالد راه وافق، بغينا غنتسناو كذا، زادت فيه. من شافته هو كانت ساهله زعما عندها، راه غتقول لي تزوج غيقول لي ايه، ولا ما قادش على داكشي، ورجع مسكين اللور، رجع اللور وانتقمات، لان شفتو فرقت معاه واحد 3 شهور ونص ورداتو باش يخدم زعما لا وعسى عاوتاني نعاودو في داكشي، هو والو اللي في راسو surtout كون بقى ساكت ما قالش راه غنتزوج، بقى ضربها بسقره ويبقى تبقى شاده معاه، ملي قالت غيتزوج صافي عرفاتو مشى من يديها صافي وتتبغيه. ومن الحب ما قتل، علاش تنقولوا من الحب ما قتل؟ هو الحب اللي تيقتل، من الحب ما قتل. وقتلاتو مسكين، خلات 25 عام كما قلنا، وقرات واحد المستوى عالي ديال القراية ديالها. هادشي ما تيهمنا شيء، حياتها من بعد السجن اللي تيهمنا العبرة تخوض من العبرة ديال اش غياخذوها، ما عرفتش شكون غيستافد، واش هي استافدوا البنات، بنات les bourgeois، بنات الاغنياء، بنات هذا، من تهبطوا لهذا المستوى ديالنا حنا ديال ولاد البؤساء والمتوسطين وكذا وكذا، عرفوا راه عندهم بزاف ديال الحاجة اللي حرام وحلال وكذا وهذا وحشومه وكذا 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 وكذا، اللي ما عندكمش نتوما، ماشي نقول ما عندكم شيء، واللي نتوما ما عندكم شيء عيب، راه الناس عندهم شي حوايج عيب، لا نقارو هنا ماشي عيب، هنا راه عيب، نشرب هنا ماشي عيب، هنا راه عيب. باش تجيب واحد الدري ماديا متوسط الحالة او ضعيف الحالة وبغيت تدخليه لذاك العالم ديال داك الشيء، راه ماشي ساهل، راه واعر واعر واعر. الحمد لله على اي حال، وما بقى لي ما نقول لكم الا تصبحون على خير والى حلقة قادمة ان شاء الله.